التليفونات. كما شفتوا، المقابلة شوية كانت compliquée بالنسبة لنا. فريق الخصم كان خلقنا شوية المتاعب. الحمد لله قدرنا نعدلوا النتيجة في اخر مباراه. هذه المباراة غادي تخلينا ان شاء الله نخدموا على الاخطاء اللي كانوا في هذه المقابله، وان شاء الله نخدموا عليهم باش ما يتعاودوش في المقابلات الجايين. وحنا عندنا التوقف الدولي، ان شاء الله الدراري غادي يخدموا ان شاء الله المقابلات اللي جايين ان شاء الله في البطولة. جمال، جمال، شنو خلى اليوم اللاعبين ديال فريق الوداد الرياضي باش ما يسجلوش، يعني وينتصروا في اللقاء؟ كما شفتوا، خلقنا الفرص، ما ماركيناش، ما الكره ما بغاتش. هادشي اللي عطا الله، ما عندنا ما نديرو، الكره راه هي هادي، وان شاء الله ما علينا غير نخدموا المقابلات الجايين ان شاء الله وكل خير ان شاء الله. شي رسالة للجماهير الوداديه، اليوم يعني كان عيد ميلاد ديالها، شنو توجه لهم message؟ الجماهير الوداديه غنية عن التعريف، ما يحتاجش انني نهضر عليها. راكم شفتوا شنو طرا في ال terrain. كنتمنوا لهم ان شاء الله المزيد ان شاء الله من الافراح ان شاء الله، ونفرحوا معاهم حتى حنا ان شاء الله. جمال، مباراة.